الجراف مابر من الأوامر الصعبة على المبتدئين في البداية. وأمر الجراف مابر هو عبارة عن عمل تغييرات لبعض القيم تدخله، بيعطيها اوتبوت بعد تغيير حسب الجرافيك أو حسب الرسم البياني. زي إذا وصلت الجراف مابر مثل ما هو حيعطيني نفس القيم بدون أي تغيير. عملت خط يمين جراف تايبس واخترت مثلا اللينير، هلاحظ كيف رسم لي خط بياني واللينير اللي هو مستقيم. نشوف في بعض الخطوط إذا كانت عندي القيم صغيرة هشوف إن القيم تظهر عندي في الجراف. طبعا من المهم إنه تكون القيم بين 0 و1. الجراف عندي بين 0 و1 الإكس والواي. إذا حبيت إني أضيف قيم أعلى من الواحد فلازم أعمل دبل كليك وأغير المجال. في العادة بنحافظ على الجراف بين 0 و1 وبنستعب. إذا كان عندي قيم أكبر من المجال المطلوب فلازم أعمل ريماب. بستخدم ريماب نمبرز موجود في ماث. استخدم الأمر حتى أغير القيم بين 0 و1، وبعد ما أطبق الجراف الموجود عندي أرجع أعمل ريماب للقيم الفعلية اللي أنا بحتاجها. حاليا باللينير ممكن أفهم طبيعة عمل الجراف مابر. إذا حطيت بعض القيم البسيطة مثلا 5 قيم أو عبارة فعليا 6 قيم. بالبداية عندي على الإكس 0، وفي النهاية عندي 1، وبينهم في 4 قيم اللي هي بين 0.2 4 6 و8. نلاحظها في الخطوط الموجودة. لما عندي العدد البسيط ممكن إني أشوف القيم وأفهم كيف عملها. حاليا أنا دايما بعتبر عندي على الإكس القيم الانبوت المدخلة تطلع لفوق، تنضرب في الجراف أو في الخط البياني وبترجع على الواي. فال0.2 رجعت مثل ما هي 0.2، 4 نفسها، 6 و8 إلى آخره. إذا غيرت الجراف تايب من مثلا نوع كونيك في انحناء هلاحظ كيف لو إني رفعت القيم 0.2 هتطلع وتتغير ل0.7 مثلا، 4 هتكون 0.8. ونشوف كيف القيم تغيرت حسب الجراف. فأنا دايما بعتبر تطلع القيم المدخلة من الإكس على الجراف وترجع للواي. ممكن نجرب مثال تاني عند الساين. إذا أنا حركت الساين لشكل مثل هذا هلاحظ كيف في البداية عندي 0.2 هتكون للوسط 0.5، والأخير هتطلع القيم 0.4 للواحد. بعدين هنشوف إنها ترجع القيم اللي بعدها 0.6 0.8 ترجع للصفر. بعدين ممكن ترجع آخر قيمة اللي هي الواحد في الآخر الجراف للوسط 0.5. هي أبسط فكرة ممكن الواحد يفهم فيها كيف عمل الجراف مابر. ممكن يستعمله عمل أشكال كثيرة منها الاتراكتور بشكل كبير ممكن استخدامه.